حقيقي من أكتر المشاكل اللي بنعاني منها في فصل الشتا هي الكحة، وأظن أنا خير مثال قعدت معاكم حوالي شهر ونُص عندي كحة، آخد في أدوية وآخد في حاجات ما فيش فايدة. طب إحنا الكبار بنعرف نعبّر وبنعرف نتعامل، ولكن المشكلة كمان بتبقى أزيد لو الطفل الصغير هو اللي بيكح، ويا حبيبي ساعات الكحة دي بتقوّمه من النوم أو بتخلّيه مش عارف ياكل، مش عارف يتنفس كويس. طيب إزاي نقدر نعالج الكحة بشكل بسيط وما تستمرش معانا في الشتا ولا حاجة أو ما تجيلناش أصلًا؟ ده اللي هنشوفه مع ضيفتنا اللي مشرفانا في الاستوديو دكتورة ميسم قرا محمد، إجازة في الصيدلة الكيمياء الدوائية. أهلًا بيكِ يا دكتورة، أهلًا، أهلًا أستاذة مشرفانا، تسنيم، يا أهلًا مرحبًا بكم. بيكِ. خلّينا نتكلم معاكِ على موضوع الكحة، لإن من أكتر المشاكل المؤرقة والمنتشرة والمستمرة في الشتا، ولكن معانا تقرير بيتكلم على علاج بعض العلاجات الطبيعية اللي بتستخدم في تهدئة الكحة. نشوف التقرير ونرجع نبدأ الحوار معاكِ مرة تانية. 8 علاجات منزلية لتهدئة السعال طبيعيا. العسل. لزوجة العسل تتسبب في تغليف بطانة الحلق، ما يخفف من الألم أو الحكة. الغرغرة بالمياه المالحة. تساعد الغرغرة بالماء المالح على قتل البكتيريا وتليين المخاط في الحلق. الزنجبيل يحتوي على مضادات للأكسدة وللميكروبات والالتهابات، ويحفز إنتاج اللعاب ويساعد في تحسين جفاف الفم أو الحلق. استنشاق البخار. يساعد استنشاق البخار في تخفيف احتقان الأنف، وهذا سيسهل النفخ من الأنف. جهاز تنقية الهواء. تساعد أجهزة تنقية الهواء في إزالة مسببات الحساسية من المنزل المؤدية للعطس والسعال وسيلان الأنف. جذور الختمة. تهدئ الأغشية المخاطية المتهيجة في الحلق والفم، وتتوفر هذه الجذور في شكل أوراق مجففة أو شاي أو كبسولات. الزعتر. يعتقد أنه يهدئ تقلصات العضلات الملساء، بما في ذلك تلك الناجمة عن السعال. الماء. يساعد شرب الماء على ترقيق المخاط، ما يسهل خروجه من خلال الفم أو الأنف. طيب بعد ما شُفنا الأعشاب ديّة، أنا عايزة أسألِك كده مباشرةً، الكحة فعلًا ممكن أعالجها منزليًا والّا طالما جالي كحة يبقى لازم آخد دوا كده chemical مُصنّع عشان الكحة تروح؟ هو حقيقة من شقين، العلاج يبدأ بقطع الأشياء التي تسبب هذه الحساسية وتسبب هذه الكحة وهذا السعال، اهم. وأخذ الأشياء التي تساعد بتهدئة السعال وتقشيع المخاط. نبدأ بالنباتات الطبية. حقيقة هي قائمة طويلة من التي استخدمت مركبات طبية التي استخلصت منها واستفيد من خصائصها العلاجية وأدخلت في شرابات السعال موجودة في الصيدلية من منشأ نباتي، مثل ما ذكرت بالتقرير الزعتر. حقيقة الزعتر هو من أقوى هذه النباتات الطبية، يحوي على التربينات وعلى زيوت عطرية قوية، معروف كيك بالتركية، تيم بالإنجليزية. الزعتر نحن نعرفه كمسحوق يضاف للبيتزا، ممكن إضافه كمنكه لكثير من الطبخات إلى الشوربات. يوجد إحنا معانا النهارده حطينا في الوصفات زعتر أهو. يعني الزعتر يعني قيمة غذائية كتير مهمة بالبيت. تكون أنتم بفصل كمان أهل الربيع. الشام على طول بتاكلوا الزيت والزعتر. نعم آه. يدخل، نعم يدخل في هذه الزيتون. الأكلة. نعم. ويوجد هو بالأوراق بفصل الربيع خضراء طازجة وتجفف إلى فصل الشتاء، تشرب على شكل مشروبات ساخنة ومسحوقة، يضاف إلى كثير من الأكلات يعني أشرب الزعتر، أنا بصراحة أول مرة أسمع إن الزعتر بيتشرب، نعم إحنا عارفين إنه بيتاكل، المشروبات الساخنة. لكن نعم يتشرب المشروبات دي الساخنة الزعتر يدخل مع المشروبات الساخنة التي تساعد بتهدئة السعال. آه. أيضا الختمية كما ذكر بالتقرير، أزهار الختمية هي إذا طبعًا أنا تركناها. سألت 60
30 سؤال، هي ايه الختميه دي بالمصري؟ نعم، مش عارفه اوصل لها. معروفة أزهار الختمية تدخل في كثير من شرابات السعال في الصيدلية، حتى إذا تركناها منقوعها إلى اليوم التالي بتلاقي تحول السائل لهلام، تحوي على مسيلاج، على مواد لعابية تساعد بتهدئة السعال. لازم نعرفها ايه بالمصري دي عشان نقولها للمشاهدين. أيضا من الذي دخل في أشربة السعال من منشأ نباتي معروف شراب البروسبان عالميا، تركيبه أوراق اللبلاب، هذا النبات الذي يتسلق على جدر الحدائق وجدران المباني، أوراق خضراء فاتحة اللون قلبية الشكل. أيضا استخدمت بالعلاج الصيدلاني. ما بدنا ننسى كمان الزيزفون أو يقول لهم الأتراك الإهلامور، يدخل أيضا بشرابات السعال، مشروب شعبي هون مشهور جدا عند الأتراك بفصل الشتاء بالذات. نعم، يجمعون فصل الصيف الأزهار والأوراق وتجفف وتستخدم في كل الشتاء. أيضا الدريئتو أو ما نحن نقول له الشبت باللغة العربية، الذي يبيع البقدونس والنعناع، معروف الشبت. نعم، يبيع الشبت، أوراقه ناعمة خضراء وله رائحة زكية جدا، يحوي أيضا على زيت عطرية قوية نفاسة، دخل تركيبته موجودة بشرابات السعال. أيضا معروف المليسة أو الويزة يقولون لها ببعض الدول العربية، المليسة، البابونج، الروزماري، إكليل الجبل، موجود بكل الحدائق، شجيرة صغيرة اجمع منها وحلوة وريحته جميلة، اجمع منها ما شاء وتشرب أيضا على شكل شاي، وهذه شاي الأعشاب الطبية، المشروبات الساخنة. أيضا عرق السوس، مسحوق عرق السوس دخل بكثير من شرابات السعال في الصيدلية. معروف شراب عرق السوس. عرق السوس معروف في رمضان، احنا عندنا أساسي في رمضان بالنسبة لناس كثير إنها تشرب وهو عرق مهدئ السوس. وهو فيه مواد الصابونيات، في كثير من المواد تساعد بتهدئة السعال. وأخيرا كما بدأت بالزعتر سأنهي بشيء جميل جدا وهو الريحان، أقوى مطهر بالطبيعة وهو الريحان، معروف الآن أيضا ده ريحته كمان جميلة. الذي يبيع الخضر موجود عند البائع من الريحان، أوراق بنفسجية اللون، شجيرة دائمة الخضرة، تحوي على مواد مطهرة بقوة سواء داخليا للجهاز التنفسي والجهاز البولي والهضمي، أيضا تطهر خارجيا الجلد، وإذا استخدم المنقوع وغسل به الشعر والجلد والجسم يعطي رائحة زكية جدا، يعطي الجسم بشكل طبيعي. معروف الريحان المركبات فيه قوية جدا، يجب الاستفادة منه، ولأنه موجود على مدار السنة بالظبط فعلا، وأسعاره في المتناول، مش صعب إن احنا نوصل له ولا حاجة. طيب أنت كده اتكلمتي على الحاجات الطبيعية اللي نقدر نستخدمها بشكل دائم بحيث إن احنا أصلا نقي نفسنا من البداية أصلا بالإصابة بالكحة. طيب ماذا لو أصبت بالكحة؟ برضو أقدر أستخدم حاجات طبيعية ولا ممكن نتكلم على بعض الأدوية اللي ممكن أشتريها تكون آمنة؟ نعم، هلا هذه اللي انا ذكرتها، هذه الاعشاب النباتات الطبيه العشره كلها دخلت مركباتها موجوده بالشرابات الصيدليه. بالإضافة أيضا دخل بتركيب الشرابات من التوابل الزنجبيل، وذكرتم بالتقرير الزنجبيل دائما نحن نضع قطعة من الزنجبيل بمشروب الأعشاب الطبية الذي نشربها يوميا، أيضا كتوابل كمان حراق بيفتح تحسي كده القصبات الهوائية. توابل يضاف هو والزنجبيل والزعفران، الثلاثة هدول توابل كثير مهمة تضاف لطبخاتنا لشورباتنا بكل بساطة. أيضا من البذور التي موجودة مستخلصاتها في أدوية السعال الجاهزة في الصيدلية، وهي مستخلص الكمون، الشمرة، اليانسون. الشمرة اللي هي الشمر في مصر. نعم، الشمرة واليانسون والحلبة. الآن موجود مستحضر الكبسولات جاهزة في الصيدلية. الفينوغريك تيم، يعني هي جمعوا فيها التيم الزعتر مع الفينوغريك اللي هي الحلبة. أصبحت من أجل طاردا للبلغم، لأنه ليس جمعه في كبسولة واحدة، هذا لما أتى عبثا. اجتماع المادتين مع بعضهم أعطى مفعول تآزري، أعطى مع بعضهم يعطوا مفعول مضاعف عندما اجتمع مع بعض. وممكن موجود مسحوق الزعتر ومسحوق الحلبة، بذور الحلبة تطحن ومسحوقها يرش على الشوربات، على الخضرة، يعجن بها الخبز. كل هذه الأشياء ممكن أن تدخل بعجينة الخبز، بأي شيء نستخدمه في البيت. يعني إذا من لا يريد أن يأخذ هذه الحاجات بشكل، خصوصا الحلبة بتخاف منها عشان بتسبب رائحة كريهة شوية في التعرق، فالناس بتقلق قوي من إنها تشربها كده. نحن شيء بسيط، يعني هي مركبات اللي فيها قوية جدا، شيء بسيط منها كافي. أيوه كافي. لا احنا كمان اليمنيين عندهم أساسي في كذا أكلة بيحطوا مسحوق الحلبة ده وبيعملوا منه وصفة بتبقى حلوة جدا جدا ومش بتأثر قوي على الريحة. خلينا أكلمك مفيدة جدا. مفيدة جدا.
جدا، وبالذات بقى للستات اللي لسه والده ومدره بشكل عالي نعم، للبلد. هي أتت حلبا لك من إدرار الحليب، من كلمة بالظبط الحليب. نعم. فعلا. نعم. طيب عايز بقى اكلمك على الكحه ونفصل شويه في الحاجات اصلا اللي بتسبب كحه. بعض الناس تقول لك والله انا عامله كل حاجه، انا مقفله الشبابيك كويس قوي، بس برضو بتفاجئ ان الولاد بيكحوا او انا جات لي كحه في الشتاء. ايه اللي بيخلي الكحه تزيد في الشتاء، وايه المهيجات او الاسباب اللي بتخلي الكحه تظهر؟ عدم تهوية المنزل بشكل كافي، استنشاق روائح مواد كيماوية، مواد التنظيف في البيت، الكلور ومواد التنظيف كلها بشكل عام. أحيانا الأم لا تنتبه إلى هذه الأشياء وهي يعني من المسببات القوية. أيضا روائح القلي إذا كان في بالبيت، كل مواد، روائح العطور. أيضا الابتعاد عن المواد اللي تسبب الحساسية اللي هي تدخل بتركيب كل المضافات الغذائية الكيماوية اللي تدخل إلى الشيبسات والبسكويتات وكل الأكلات الجاهزة في الماركت، يدخل فيها هذه المضافات كيماوية هي مسببات حساسية. أيضا من الزيوت، كل الزيوت النباتية الموجودة الجاهزة، طبعا عدا زيت الزيتون، كل ما عدا ذلك، وكل الزيوت المهدرجة والسمنة والمارجرينات تضاف لها هذه مضادات الأكسدة مانعات التزنخ حتى ما تفسد وتبقى مدة طويلة يعني. فكل هذه التي مضادات الأكسدة تضاف لها تسبب الحساسية وزيادة مشاكل الربو عند الأطفال. بتقول لك من ذهبت من طبيب لطبيب وأخذ الأدوية، الدواء لا يعمل. لا، الدواء يعمل، ولكن انظري كيف يعيشون بالبيت، ماذا يأكلون، ماذا يشربون. لابد من تبديل نمط العيش وقطع أسباب المرض، وخذي مشروب هذه الأعشاب الطبية الساخنة مع الدواء، كله مع بعضه يؤتي النتيجة. أما أنا أستمر على ما أنا عليه وأدخل مسببات حساسية كل يوم وأقول الدواء لا يعمل، أو يعني مع بعضهم الأشياء تعمل مع بعضها. بالظبط. طيب الحقيقه ان موضوع المشروبات اللي انت قلتيها طويله ما شاء الله، قلتي لسته جميله جدا، اعتقد يعني مفيش بيت هيخلو من القائمه اللي انت قلتي عليها، ولكن المفروض اشربها بقد ايه؟ كام كوبايه في الشتاء؟ نعم، الكميه مفتوحه. هذه المشروبات مدروسه علميا ومقننه علميا، ما في خوف من هالكميات. افضل شيء لا تعرض للنار، لان على درجه حراره 60 زيوت الطيار العطريه الموجوده فيها تتخرب ونفقدها. فلذلك نحن يعني نغلق النار تحتها، الماء الساخن بعد أن غلينا الماء نغلق النار تحتها، ثم نضع هذه الأعشاب الطبية يعني ولا نغليها مع الماء. لو تتغطى كده عشان تتخمر. تبقى نعم، فيها. تتخمر ساعة زمن حتى تخرج من هذه المركبات الطبية ونستفيد منها. وأنا بلاقي فكرة ترمس سهلة وسريعة، توضع هذه الأعشاب الطبية بترمس ويضف عليها الماء الساخن وتبقى جاهزة كل النهار. ممتازة. حتى مع قطعة زنجبيل توضع بداخلها. عندما أشرب هذا الكوب أيضا أضع فيه قطعة ليمون مع قشرة، بيكون يعني فيتامين سي وفوائد يعني عدة. كله. أيضا من يعني مثلا من الدهون المفيدة هي السمن العربي. إذا بتذكري كان أجدادنا يعني إذا حدا عم يسعل يعطوه معلقة السمن العربي، السمن البلدي، يقول لك أصلها بتسيح أي حاجة يا بنتي. نعم. فهي صحيحة علميا، يثبت العلم صحة ذلك. فممكن إضافة طبخ لطبخاتنا لشورباتنا، واللي حتى عم يسعل بالبيت أو معه مشاكل ربو أو حساسية تضاف له إكسترا إلى صحن الشوربة، إلى تضاف له هذه المعلقة. حتى إذا يعني تذكري الطحينة هي مصنع من السمسم، عصير السمسم يعطي هذه الطحينة على وجهها بصير هالزيت، طبقة الزيت السمسم. وكمان كان يعطوا معلقة يعني على الريق أو قبل ما ينام للبسع كمان. هذا كله جيد. طب أنا عايزة أختم معاكي بقى بشوربة العدس. بيقولوا إن شوربة العدس حلوة جدا للكحة، إيه العلاقة؟ كل الشوربات التي تصنع بالبيت من الخضار الطازجة، إضاف لها تصنع بزيت زيتون، بسمن بلدي، إضافة هذه التوابل حكينا عنها، الزنجبيل، الزعفران، إضافة الزعتر، إضافة الحلبة مثل ما حكينا الآن مصنع من الكبسولات لطرد البلغم. كل هذه المواد فإما تؤخذ على شكل سلطات خضراء أو على شكل شوربات أو على شكل مشروبات ساخنة. فبأي شكل أنا أخذتها كله مفيد وكله جيد. المهم إنها تكون متضمنة في نظامنا الغذائي اليومي، خصوصا الآن بانتشار كورونا ما في بيت ما في أحد عم يسعل وبيكح. وحتى هذا الترمس أعشاب الطبية الساخنة يؤخذ ممكن إلى العمل، يؤخذ مع الولد إلى المدرسة، يعني بده يكون نظام حياتنا اليومي. بشكرك شكرا جزيلا على النصائح القيمة دي، ربنا يشفي ويعافي الجميع. دكتورة ميسم قرا محمد، إجازة في الصيدلة الكيميائية الدوائية، شكرا جزيلا لوجودك معنا، شرفتينا وأنستينا. ربنا يحفظكم ويبعد عنكم كل الشر يا رب. خليها على الأقل مرة في اليوم ناخد مشروب من المشروبات اللي قالت عليها الدكتورة ميسم، أو حتى نعمل فكرة الترمس اللي قالت عليه، بحيث إن احنا نسهل علينا وعلى أولادنا إن هم يشربوا على الأقل الحاجات دي مرة واحدة. وربنا يعافيكم يا رب ويرزقكم الصحة والعافية، اللهم آمين. نطلع معكم بقى لفاصل قصير، نرجع نشوف الختام مع الشيف شيماء وقدمت المنيو ازاي.